دابا نمشيو بالنسبه لفلاريجي، نحاول نديرو ان اكزومبل ديال انيلاسيون ديال انفيرسمون كوليكتور. كنطلبها واحد الاخ. دونك بالنسبه فاش كندخلو لوتيليزاتور ديال لاريجي، المنيو اللي كيخرج لينا هو كالتالي. دونك عندنا هنا فيرسمون دي ريجيسور ماتيرياليزي، كنلقاو هنا ريجيسور، وهنا فيه لي ديفيرونت ايتاب كيديرهم لي ريجيسور باش يفيرسي لي فيرسمون ديالو للتبيع ولا لا بيرسيبسيون. اذا كيكون عندنا بريباراسيون دي فيرسمون ريجيسور، وهاد لوبسيون هادي اللي كنديرو حتى كنكونو درنا لي فيرسمون كوليكتور ديالنا، حيت كنجمعوهم مع لي فيرسمون مع لي زونكيسمون، داكشي اللي استخلصناه من لاسيت كيجتمعوا، وكنجمعوهم هنا بريباراسيون دي فيرسمون ريجيسور. دونك عندك هنا ستيسيون دي زامبليكاسيون ديالهم، ريشيرش بوردورو دو فيرسمون كنا نريشيرشيو عليه، bordereau de versement mensuel, versement numéraire collecteur, versement par chèque collecteur, situation des implications collecteur, imputation des versements collecteurs. Donc les étapes اللي كنتبعوهم باش كنديرو ان فيرسمون ما كنوصلوا لهاد بريباراسيون دي فيرسمون حتى كنديرو 3 étapes essentielles. La première des choses كنديرو versement ديال لي collecteurs سواء en numéraire ولا par chèque. من بعد كنديرو l'imputation des versements collecteurs وكنجمعوهم مع لي زونكيسمون اللي جاونا من عند لاسيت وكيخرجوا لنا هنا في بريباراسيون ديال فيرسمون ريجيستر. نديرو ان اكزومبل ديال فيرسمون نيميرير كوليكتور. نكليكيو هنايا، دونك كيعطينا لا ليست ديال لي كوليكتور. نديرو واحد اسباس نختارو لي كوليكتور اللي غادي يفيرسي لنا، نعطيوه النيميرو ديال ليطا دو برودوي. هنا كيجي الكيتونس، النيميرو ديال لا كيتونس اللي كتكون في الكيتونسي. دونك عندك مثلا النيميرو كتعطي الانترفال اللي عندك في لي كيتونس اللي غادي تخديهم. حنا نديرو ان اكزومبل، مثلا نمشيو هنا نديرو لو مونطون اللي غادي يفيرسيه لنا كوليكتور، مثلا 3000 درهم. نديرو فاليدي، كليكيو على فاليدي. فوالا اوبيراسيون افيكتوي افيك سوكسي كيتونس نيميرو. من بعد الفيرسمون ديال الكوليكتور كتجي لامبيتاسيون دي فيرسمون كوليكتور. كنديرو امبيتاسيون دي فيرسمون كوليكتور، كنختارو الكوليكتور اللي غادي نديرو له لامبيتاسيون الفيرسمون ديالو. اون فوا كنختار الكوليكتور كيافيشي ليا لتحت لي فيرسمون اللي دارها. هنا كنمشي نكوشي اشمن فيرسمون اللي غادي ندير له لامبيتاسيون، بحال باغ اكزومبل هذا. داكوغ، ها هو عندنا المونطون امبيتي 5000 درهم، ومن بعد كنبقى نختار لي باراغراف اللي غادي نامبيتي فيهم هاد لو مونطون هذا ديالي. مثلا 5000 درهم على من غادي نقسمها، لي ريبريك اللي غادي نمشيو لها. داكوغ، هذا غادي نديرو له ان اكزومبل اخر اون ديتاي. انا في هذا الفيديو هذا بغيت نبين غير القضيه ديال مثلا الفانيلاسيون ديال فيرسمون كوليكتور. لو برينسيپ اللي كنتمشيو به، الا كنا درنا فيرسمون كوليكتور من بعد درنا لامبيتاسيون دان فيرسمون كوليكتور وبغينا نانيليو الفيرسمون كوليكتور، غاديش نجيو نقدروا نانيليوه ديريكتومون، انما خصنا نانيليو الاول لامبيتاسيون ديالو، عاد من بعد نمشيو نقدروا نانيليو الفيرسمون نيميرير كوليكتور. دابا الا كنا درنا فيرسمون نيميرير كوليكتور وبغينا نانيليوه، شنو غادي نديرو؟ كنمشيو لهاد لوبسيون هنا ديال ديفير. عندي هنايا لا بروميير اوبسيون هي انيلي بوردورو دو فيرسمون، كاينه موراها انيلاسيون دي زاكت، انيلي لي زاكت. هنا اللي غادي نختار هاد لوبسيون انيلي لي زاكت. الا كان عندي النيميرو ديال الفيرسمون كوليكتور غادي نانترودير، الا ما كانش عندي غادي نجي هنا في تيب اكت، غادي نختار عندي توت ان ليست هنايا، كنختار فيرسمون باش نقلب على فيرسمون كوليكتور. فيرسمون كوليكتور اون نيميرير، كنختار فيرسمون كوليكتور اون نيميرير. شوف لا دات اوبيراسيون ديالي، مثلا لي فيرسمون اليوم ندير ريشيرشي. فوالا، اون فوا كندير ريشيرشي كيافيشي ليا لي فيرسمون كوليكتور اللي درتهم. غادي نمشي عند الفيرسمون اللي غادي نانيليه، بحال باغ اكزومبل هذا، غادي نكليكي فيه. هنا كيعطيني لو موتيف دانيلاسيون، باغ اكزومبل مونطون انيلي. هنا كندير لوبسيرفاسيون ديالي كونسيرنون هذا الموتيف هذا، ومن بعد كنمشي نانيلي، كنكليكي في انيلي هاد لو بوطون هذا انيلي. دونك اوبيراسيون افيكتوي افيك سوكسي، سي بون. غندير هنا فيرمي لا فونيتر. هو هاد الفيرسمون كوليكتور دابا راه انيلي، مابقاش عندي. نمشيو حنا للريشيرشي.
نديرو rechercher un versement collecteur، نقلبو على هذا، نديرو لا دات دوبيراسيون. هنا عندنا اون ريشيرش ملتي كريتير على لي فيرسمون كوليكتور، نديرو لا دات دوبيراسيون ديال اليوم باغ اكزومبل 24 نديرو ريشيرشي، نشوفو الريزولطا اللي غادي يعطيه لينا. فوالا هما كانوا عندي جوج ديال لي فيرسمون كوليكتور. بالنسبه لهذا غادي نمشي لليطا الي فاليد، وبالنسبه لهذا اللي انيليته الي انيل. فوالا هذه هي لوبيراسيون اللي يعني هذه هي ليطاب اللي كنديروها الا كنا باغيين انيليو ان فيرسمون كوليكتور. توجور لو برينسيپ اللي نتمشاو عليه هو اننا نبداو بلا ديرنيير ايطاب. درت فيرسمون كوليكتور، درت لانتربريتاسيون ديالو، ومن بعد كنت درت مثلا بوردرو دو فيرسمون. الا كنت باغي انيلي واحد الفيرسمون كوليكتور وكان دايز في هاد لي زيتاب هادو، كيخصني نبدا بلا ديرنيير اوبيراسيون، يعني هي نانيلي البوردرو دو فيرسمون ديالي، من بعد نمشي انيلي لانتربريتاسيون ديال الفيرسمون، ومن بعد عاد نوصل ليطاب ديال انيلاسيون ديال الفيرسمون كوليكتور بهاد لا ميثود، يعني بديفير وانيلاسيون دي زاكت. فوالا.